السلام عليكم. طبعا رجعنا وياكم بفيديو بعد غياب اكثر من 3 اشهر 4 اشهر، ما ناشرين ولا مقطع وكل شيء ما ناشرين. اول فقرة عندنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، الصلاة ب10 لمن يصلي على الحبيب محمد. الله وكيل قناة حرامات تموت، يعني تقريبا 86,000 مشترك، ما ضل شيء ونصل درع اليوتيوب. طبعا القناة من تركنا محتوانا القديم مشاهداتها يعني مو مثل قبل نزلت. اريد القي محتوى زين بامكانيات بسيطة، ما جاي القي يعني محتوى يفيد القناة، ما جاي القي. فاريد فكرتكم، يعني محتوى يفيد القناة ومحتوى يوصل رسالة هادفة، محتوى حلو، محتوى ما ناس تنتقده. بهذه اريد فكرتكم، قولوا لي محتوى واشوف التعاليق، يعني الشيء اذا عجبني ان شاء الله امشي على هذا الراي مال المحتوى الجديد. فاخوتي اريد فكرتكم بهاي، والسلام عليكم. لا تنسون اللايك والاشتراك، الدعم مالكم يخليني اكثر استمر. شكرا لكم.